انا دوكا نبيع ال diamant في اوروبا ويسمونا زيكي. مالا بلاستيك في الواد. حبس، بصح انا ما نجيبلوش الواد. نسحقك تضرب الحبس صاير داير. بالسكوتش هذه تاع ليلو. لا لا، بالنشاف. عندك وحده كيما هذه. عندك وحده كيما هذه. شكون دار لك هكا؟ كنت بطروتينات نجري نجري نجري، درت هكا قلبت طحت على وجهي. علاه كاين تروتينات في الحبس؟ انا على بالي بلي انت اللي سرقت diamant وراي عندك وراك مخبيها يا واحد الستوت. يا ودي ماشي هناك غلطه. bon هي في الكاميرا وفي البار، انا نجري ما كاش، رفدتها وتشكيتها هنا وديتها وبعتها والدراهم عندي. صح صح، انا كي راني هنا، راني هنا على بالي بكلش. وانا وش على بالي؟ على بالك به. مالا تقعد بيني وبينك. ما كاش مشكل. وشني حبيت نقول لك حاجة رانيا، مادام رانا في هذا المكان الجميل اللي هو الحبس باللغة العربية غوال، ماذا بيا اني نديكلاري لك حاجة ونقول لك بلي حاب نجيب يما ونجو نخطبو. avec plaisir. بابا يما كاع راهم قابلين، mais حبيت نسقسيك حاجة، تعرفي طيبي اللوبيا؟ واش بيك عمك خلعت؟ ماشي وقت الهضرة هادي، c'est bon دير كيما قلت لك. gardien justement انا ما نحب نتري بيناتي، اروح. خلاص نروح وحدي. طب وراي. هاي شك تعرف؟ هاك هاك دوك نعرف هاك. ياه منين جبتها هادي؟ ها على بالك بلي ما كانش هنا. تيفانينا بشوية قرنفل شوية كمون. كمون ولا قرنون؟ جبتها من بن عكنون. اي اسكت. اي حط حط حط. لا لا اسمع، صباط قرة. صباط ايه. هاي لك. حبيبي مادام حاب نسقسيك يرحم بابك، جاتك normal ولبست الشاشيه هذه، ياك رايحة لباري تلبس بار في باري الشاشيه هذه. محرزك تعرف كش navigage الفوقو؟ يو تاع سمير، طلع طلع طلع، راك انا ما نحبش نجيبك تسافر معايا. دير شباب cachet كيما نتايا جاك الماسك تاع كما شباب. يا ودي روح تلعب، روح روح تلعب، روح تمشي، روح اسغد لي منا، روح روح اسغد اسغد لي منا حميمه. تشوف معاه، شوف مع حميمه. ماكش مشكل يلعب كيما قال كمال. شكون هذا؟ سلم عليا تتلاقيت بيا. ارفد ارفد ارفد، اركب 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 اركب. يا راني حاير كمال كي يخرج كيفاش. مبروك عليك البراءة سي كمال. L'inspecteur كمال. L'inspecteur يا ثاني كورس نديك من عندي، نديك وين تحب. ان شاء الله ربي يتوب عليك ال taxieur. وانت تهلا لنا في البوبون. ايه بالي بليك تخسر بزاف domaine، حفف شعرك. انتوما باينة باللي نخرج نعاود ندخل نعاود نخرج نصيبكم. بولومبو تاع الحبس راك حاب تنجح، بطل. Yes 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 yes. خلاص حبس، نرقد في الواد وقيله. ايوا اسمح لي بولومبو، على بالي واش خاصك. المهم هذه هي. Inspecteur مبروك عليك البراءة. الله يسلمك. L'équipe انا نخليكم، وكما قال المثل. سلم عليا الا تلاقيت بيا. سلموا عليا لا تلاقيتوا بيا، سلموا عليا لا تلاقيتوا بيا، سلموا عليا لا تلاقيتوا بيا. وليدي العزيز، يا عمري يا عمري، تعال وحدك يا وحدك. واش بك يما؟ باكل في الحبس. على بالي ونعرف تربيتي ونعرفك عمرك ولا تمد يدك للحرام وليدي ونعرفه. هي بصح كمال شنو هاد الكرش اللي خرجت في الحبس؟ شدها في الجواء وتلقاها في سبتمبر. خويا كمال، الدار راهي تشعل، راهي تبرق، ارواح اخربها تحسب رجلك ما نقول لك والو. ما ماناني معول ندخل هكا للدار. يا خويا كمال، شحالكم الشباب كي تخرج من الحبس تدخل بيك سموك. يسمى نروح نخطب les menottes، ما فهمتش بركة بلال. شوف كمال، هاي يما تقول لك الدار درت لها رود وراني صايقها. وشني توحشتك خويا، توحشتك. صوتي موطا بزاف ما باش يما. يما على ولادي يا يما. كمال وليدي، جبت لك وحده وعلى بالي راك متوحشه بزاف وتحبها تانيت. يو عروسه جديدة. اوه بنتا، هاي ديك العروسة. ايه الكرتونو. ها شنو؟ واش كيفاه؟ كي ولا غير توحشتك؟ بعثت لك ثاني. قريتيها. هاي نروح. هاي هاي امشي امشي. تجبيش تنوضي باينة. ها هضري خلاص نرفدوك، نرفدوها. هيا كي العادة ارفد دوها، حنا نرفدو هي تكفينا. هيري بيدي هيري وانت كيما هذي. وش بيك عم بك طحت؟ هذا هو كمال اللي نعرفه. على سلامتك. inspecteur، ملي دخلت للحبس zéro permis zéro procès، ماتت كاع. البركة راحت، سجر وراحت. مرحبا بك inspecteur. inspecteur، مرحبا بك معنا من جديد، فرحنا. الحمد لله على سلامتك. على سلامتك inspecteur. انت كنت كيما هذي بري كيدي بري وليدي. تشفالها ولا ما تشفالهاش؟ ماشي قلت لك نخرج تدخل. حبس كمال، على بالك شنو السبب باش خرجت؟ باينة باللي هنايا نخرج روحي هنايا. هذا السبب باش انا دخلت. شوف ال inspecteur، الحكاية كاع بدات في بوبا تاع l'essence. انا كنت جيت من تماك ومن بعد او l'inspecteur اللي هو ماشي كمال وقاعد نتبع فيه، هو يتمشى وانا نتمشى، هو يتمشى وانا من موراه. دخل la gauche، دخلت انا la droite، ونخرج في خوانه ونلقاه هو يقلع في الماسك. تما كوفريت باللي ماشي كمال. L'inspecteur كمال. مليحة. نوض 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 نوض. على كل حال حكاية شابه. ماماني تحكي لنا خاتي بولومبو حاجينا. شو بولومبو؟ هذه تاع تصيبني، هذه ستني زهر مليحة. كيش منها كاع الزوجة تخاطيك بولومبو ما تعرفش زوج في زوج شحال؟ ربعه. شفت بلي خاطيك هام كاع. اضحك. سمعت؟ شوف إلا حاب تنجح بطل حبس كاع. OK؟ OK. وعمرك في حياتك ما حتكون عندك وحده كيما هذه. ان شاء الله. واش راكي لاباس؟ والله غير جيتي في وقتك على بالك. باش تسمو حبيت نقول لك حاجة. سد ودنك، سد ودنك، سد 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 سد. حبيت نقول لك باللي حبيت نجيب يما ونجي نخطب كيما درنا في الحبس. وشنو؟ مريض انت؟ عباك وقيلة الدنيا حشيش. 2-1 كذاب. 2-2 تفاهمنا بلي سرقت diamant، mais finalement ما كان ni diamant ni والو. يتسمى انت وال zéro كيف كيف، ما عندك والو، طلاب. يا ما نقصروا عليها. من بعد معليش انا ما عنديش دراهم، بصح عندي وحده كيما هذه. غدوه يسموك تجيب لي دراهمي. بصح انا واش من دراهم؟ انا ما ندفعش الصداق. انا كي تقولي لا لا دراهم تاع اتعاب القضية. دي روحي normalement ندير لك قضية en face، نديرو لها pile ou face، تدي 100 دولار البارة البارة. justement احلام، بغيت نقول لك واحد الحاجة سحقيتك في هذه القضية. oui. بصح من قبل كامل قول لي واش كنت داير فيها في الحبس؟ كنت في الحبس، كنت في la plage bleue، باينة تشوبينه، زوره، تشخشخ، بزاف صوالح. وشني كنا داخلين صلاة وداخلين sport، وعشية حسني كاع واش جابت، وفي الليل كنا نشوفوا طناش. كنت تشوفها. وقالت لي يما باللي كنت انتي تبعثي لنا قفف. وشني كاينه حاجة احلام، malgré zéro الحم mais geste تاع رجال، ماشي رجال رجال mais ما فيها والو، درت لي عليا برك كامل. et pour ça حبيت نقول لك قولي ليماك غدوه انا جاي لكم للدار انا ويما. نقدروا نجوزو كامل حياتنا وحنا نحوسو على حاجة بعيدة وهي غير قدامنا. يقدر يكون كنز قدامك وانت مشي حاسب قيمته. مش عارف بصح راني نشوف فيك فرحانة فرحه شغل تاع عراس تولويلي شغل الكلاكسون. أنا جاي أنا ويما نجيبو لكم القفف اللي كنتي تبع فيهم معمرين. هذا ما كان تعرفي الأمهات تبعث لها طنيجرة تعمرها شغل. ما فهمتش، تسمع ماكش جاي تخطب؟ وش بيك أحلام؟ كيف نجي نخطبك؟ أكي منيتك. أنا jamais في حياتي نخطب وحدة دايرة عقل. OK؟ دقيقة نسحقك، قولي لماما واش قلت لك.